دي فولوده. قاعد يفوقني ذي. شفت وين خذ مني عين. دقني. هلا افوز. شنو؟ السكين ذي قال لي لعبة. انا احمد ابي فولوده. شنو ذي؟ مثلث. ما ادري ما تام. دي فولود اسمه. واو. اطلع لا. ليش؟ اطلع. خذ ذي الجيم انا. زين. لا كان جاي. يا. مو بلاعبين. هذول بس يعني اقل ناس اقل. هاي الاثنين يعني ناس قليلين، اللي ثلاثة يعني ناس وايد. ايه. كذا الشمس والرمل. روح ما بيلعب وياك صيح. ليش وياكم احسن؟ ايوه شقني شق. مين؟ دشيتوا game؟ انا في game. يا نطراو. ما تبي تجي انت. اقول لكم bye نطراو. انتوا دشيتوا. بس من ساعة هو. زين شغال. ما ادري على من دشيت. حتى لو ما ادري. قلت كان عندي. طالع عليه المامر. وين اتعشى؟ حط المطعم امس اللي تخرق فيه. الخايس؟ لا لا مو زين. ايه ما بخايس زين والله بان. امس كنت معاهم خالد. عبالي ازالة طلع هذه. عبالي اضاءة طلع ازالة. كل شيء خايس عندي. سويت اضافة الاشياء اللي ما تحبهم. ايه. جلد. ليه دخلني عاد؟ انا هاي تعرف هاي Most Wanted؟ اللي كل ما ذي تذبح واحد يزيد قيمتك وما ادري شنو. لا. جريب اصير الاول. ماشي الولد. اول مرة في الحياة. شاطر. انا 31 الاول 40. بس مستانس على 31. تو باري ال game. شد تو ال game مستانس كذي. لا يعني ما في وايد فرق بيني وبين الاول. زين يبيهم يدشون يشقونك عادي. هذا. Oh shit صار 41. قلت لك ما هو نفسه. شنو في اختار خبز البيتزا جيد ولا وسط؟ اتوقع مش كثر مطبوخ. جيد وسط. شو اللي شقاني واحد noob عنده بستلين. انا ليش قاعد العب بوم من ساعة؟ تخفيض 50%. قدر اخلني عليك اطلع. الحين بطلع. شيت فرق قليل والله. بسبب خلص ال game، انت وين خلص ال game؟ ايه بيتزا باروني كبيرة على تخفيض 50%. من وين تطلب؟ ما ادري، مطعم في هنجر ستيشن. شو امس طلبت بيتزا هات، ما ادري اذا الحين موجود العاب. زين افضل بيتزا هات كان عندهم شو اسمه ثلاثة سمول ب4 دينار. اوه، دخلنا وياكم وياكم انا. والله انت شو ما عندك فلوس؟ لا، مو بروحي. شو السالفة؟ شنو ذي؟ وينكم؟ زبار غاوي، يلا جاون. زباري جاون وياك في فريق زباري انا. ايه، انت اللي قاعد منسدح. انت اللي منسدح، انا قاعد صوبك على الكرتون. لا، انا اللي قاعد صوبك. انا قاعد على الكرتون، انت قاعد على الارض. انا اللي قاعد على الكرتون، ايش تبي؟ انا قاعد. اذلف، اطلع من فريقك. لا، اسف، خلاص، انت قاعد على الكرتون، انا قاعد على الارض. اي خلاص، فاطمة. اطلب بس اكسر جديدة. شفت الكيكة الجديدة؟ جربتها؟ من وين؟ ايه، حلوة. اكسبرس. ما يوصلون عندنا. اه، تبيني بيتكم بعد؟ بس مضيق. من وين؟ في البث ذي. عارف. اطلب هاي الشيبس. طيب. ال loaded cheese، الله، حط. شنو باستا؟ انت عشاء باستا. شيك، انت تغلط على الباستا حبيبي، انظر انظر حبيبي، تغلط على الباستا. ايه. باستا ابوك. همبرجر امك. Shit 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 shit. الباستا احلى اكل في العالم، سامع؟ زين، حلو، بس ما يشبع، مو باقي عشاء. من وين تطلبه حق ما تشبع؟ ما اطلب اصلا. جوجو. شنو جوجو؟ ما طعم من بيتهم دايما. ها؟ عندك ذي ولا عند الطباخ ذي؟ ها؟ كذا الطباخ ذي مطعم جوجو. بس دور غيرها حلوة. لا، يطلب ياكل نص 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 يا اي حد في ما بيتهم. دخلني mission data دايم. لانك noob، ترى كلك وايد. ايه، game لاعبين هنا. خلينا نخلي اسم البث بالعربي. البرتغال معرقين. الفداء الفداء. لا. الاحمر الميت اون لاين جلد. ايوه، فؤاد مني، فؤاد اخضر. فداء الاحمر. الفداء الاحمر الميت، جلد يا عيال. كفو. انت اللي ذبحت الازرق؟ شوفوا ايش صار. اخضر اخضر. حبيبي. مش البث. ايوه، فؤاد ورا. شقتنا برتغاليين تاوني. احمد. كفو. ازرق جاي، ازرق جاي. دوب. كفو. Cheese هاي الشيبس. مكاننا هاي ترى. تقول غاوي؟ Loaded cheese، هاي الجبن ما شنو، الشيبس على جبن. اي. لحم مفروم، لحم. Cheese fries. لا، loaded cheese. Loaded cheese، ها؟ كل cheese fries. لا، انظر انظر. ايش ما تعرف؟ Loaded cheese fries. هذه. دودل cheese. Loaded. Loaded loaded، شنو loaded؟ لا، دودل. دودة cheese fries، هاي اللي قاعد اسمع هذا دودة cheese fries. ما يصير. Loaded loaded. لا، شو؟ دودل. انظر، اصبر. Loaded cheese fries، عارف. عندكم انظر وش. جوهان جوهان. ما يعرف السالفة هو. ما عليك، غاوي كله صح، غاوي خبره انجليزي. لودن. اخذت منه ذي. لودن. حط انجليزي زين، حط عربي ليش؟ لودن. شو زي؟ لا ودن بس والله ولا ودن. لا ودن لو دال شنو ذي؟ تبارك احنا اول كفو جد يا عيال. ما انت تاوني ما اعرف قاعد استعمل شوزن. انا قاعد اسطرهم بالشوزن. LODD. Oh shit. Shit فضحت. هلا وديدي. لود. اوه ذبحته. جو. لود. لود. هاي الفن. لود دال. LODDDD. العب زين. LODDDD. L. ايش قاعد تقول زباري؟ العب. قاعد العب الزين. ترى غاوي قاعد يشغل مو بانا. شك يا الغاوي. قص على يمه. مهمة كان بعد. ما انا بعد مهمة. من وراك شك غبي. قاعد اطالع في الخريطة كذي، قاعد اطالع موجود في الخريطة بس ما طالع هو وين. في شمس عليه. واقف في اتجاه الشمس عشان يعميني. ذكي ذكي. اوب ثلاثة برتقال، أربعة برتقاليين هني، أربعة برتقاليين بشقهم. Okay، ما حد شاف؟ شق واحد انت بعدين كمل. لازم ما حد شاف. ذبحت. كف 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 كف. جل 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 جل. او okay. Shit هاي sniper شكله Falcon ما شنو. تعال تعال بعض يا بعض. اوه اوه. بيبي shotgun. هذا خير تبوه. طلقتين بس. يا. كان في طلقات هني زين بعد. هذين طلقات؟ اوه طلقات نارية. زين زين. شوف شوف. Shit من اللي فجر؟ ناريين. كفو. ال bow؟ ايه. Shit والله جل. يتفجر بعد. نعم ما لحقت اطلق عليه بال bow بال shotgun. وانا ما اشوف احد. يروحوا درهم قدام عشان يذبحونك. كفو. ما ادري ليش ما طلقت انا. كفو. بعدين نفوز. كذا بحته. كفو. ذبحته على خير بعد. انا على نهايات ال game خنباك تحدي 11-10. 10-10 ذبحت. انا على النهاية صرت غبي ما قاعد اسوي شيء. في البداية كنت اسطرهم. احنا مؤدبين بس انت واقف قردي. انت اللي واقف. يا بدي. بوب اسمه فانز بوب. انا الاول على فريقنا حبيبي. $16 تجيبها ذي؟ يلا غاوي. 16.52. غاوي. غاوي. الاول على فريقنا. غاوي. ايه دشيت ولا للحين؟ لا. انك noob. ما فهمت. لانك noob. يلا دش بسرعة قبل ما يبدأ ال game. خلني بس يلا نرجع story. اه. يلا. السالفة الناس صرخون. فريجكم؟ ها؟ فريجكم ناس يصرخون؟ ترى انا هنا. ما في اللعبة، ما سمعتهم؟ لا. No hostile territory. Hostile territory. لا، territory. Okay. ما تعرف تقرا؟ لم اتعلم القراءة. تعلم منه. علمني القراءة يا غلام. سوف اعلمك. برتقالي. انا غاوي ايا. ايه. إيه. غاوي. ها. كل زيقا. اذا لقيت باخذه. ها، أوه، مناطق ذي. يلا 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 يلا. شغل. ادى ادى الواد. 2.2 كلبر مال. اركب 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 اركب. Point 2 caliber مالي ما في الا طلقة واحدة. Shit، دمجوني. مني مني. دفاع، انا دفاع عنك. شقيتهم. كفو كفو، قاعدين نفوز، ماخذين اثنين احنا، ترى فريقنا وحوش. اموت اموت اموت. شنو قاعد نزيد احنا؟ تعال الحصان. اوه تعال تعال غاوي، بركب وياك، والله انا. آه. كاني. شلون من وين اللي ذبحني؟ واحد قدامي ماسك حبل، مت شلون؟ يا غالي. قاعد. ما ينطق. انجل انجل، ساعدني ساعدك. قاعدين ياخذونهم مالينا. لا. معك تراب احنا الحين برودات. تراب؟ بال بنفسجي جولدين، ترى لازم ناخذ واحدة مالتهم عشان ينقصون. ثلاثة علي. سلام مكاننا زينا. ما عندنا مناطق، يلا. خلاص. شاشة بنفسجي. خلاص صهر مسكينة. خرب عليهم. في حصان في حصان. انا قاعد اخذ واحدة، اي كيف انتم بعد قاعدين تاخذون؟ كابو. البي البي. يلا. في حد يركب. شقونا ثاني ترى. ترى احنا الثاني. لقيتهم. ياهو. خلناهم مناطقهم. شقينا ما. خذ منطقتهم انا. كابو. ياهو. Shit، خذوا C بعد. الزرق خذوا C. خلنا ناخذ B، يلا. ها شو قدام B؟ بس خلنا نحميهم زين، B و C جنب بعض بعد. لا، A و B احنا عندنا الحين، C خذوها الازرق. إيه، لازم هذا هي المناطق مالنا. لازم ناخذ زيادة عشان نزيد اسرع، لان كذي احنا اثنين والبنفسجي اثنين، ما بنزيد اسرع منهم. هم بيزيدون بسرعة. انت روحوا. انا قاعد احاول اروح اخذ مساعة، كنت هذه C، بس ببدأ بروح على مال بنفسجي احسن. ايه، هرب عليهم. روح يا غاوي. وين انت رايح يا غاوي؟ باخذ حصان، اخذت حصان من هنا. تعال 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 تعال. انت اللي وراي؟ إيه. بس oh shit، توني بدش ما من شالني. شقينا. يا ما شلون؟ لقيت مشاكل فوق البيت العصام بس شكله. مت مت. ليه؟ shit. لا لا لا، B B B. من وين صيدني ذي؟ لا عاد بنفسجي. بروح A، انا بروح A. ان رسبنوني صوبها. لا، ما عندي بالضبط. ذبحته لا؟ ولا لا؟ ذبحته. طوب مسكر، ما ادري من وين ادش A انا. ايش كثر؟ ال A الزرق خذوها حيوانات. لا سالفة. الاخضر. اليوم الرابع. توني حصلت الباب مت، يلا خذ. تعال تعال احمد، زبالة زبالة. مرة واحدة. ال B ال A shit فوق. الاصفر ماكلين زق، الازرق يمكن يطوفوننا ما ادري. هذا level بالسر ذي. لا كفو. oh shit shit shit. مشكلة ما عندي طلقات في ال hunting rifle، ما عندي الا في ال pistol. بس نخرب عليهم. okay الازرق بيطوفونا يمكن. الحين الازرق احتمال كبير يطوفونا، وانا aim ي نار. نخرب بس. ناخذ مناطق. عندهم شو؟ اوه في اصفر بعد. الاصفر ترى ماكلين زق. ترى انك في اصفر. خذوا مال الازرق الحين، هجموا على الازرق لان الازرق يمكن يطوفونا كذي، فخذوا مالهم. ما يقطعونا عندهم، شو وين يقطعونا؟ وش مفلوسين. خلاص الوقت. ما في احد ذبحه كذي على السريع. ما ادري اذا الازرق طافونا ولا الحين. إيه. يا رب الثاني احنا. اي صح وين؟ 7 kills. ما سويت شيء، سلحتي خايسين، ما عندي hunting rifle. اعذار كلنا ساعدنا. شو اسوي؟ ما عندي الا pistol، hunting rifle ما في طلقات. وش قاعد تسوي؟ طلعنا في مستانس على هذه، طلع لي شنو ذي الحين؟ ايش تقول؟ احنا طافونا الازرق. كلام غاوي ما يسوي شيء. اوب احنا الاخير، السالفة. يلا انا اول تيمنا. شلون احنا الاخير؟ لا صار ضايفيننا؟ شلون؟ لا شلون لا صار ضايفيننا؟ لحظة. على الكلات ما قاعد يحسبون على الكابتشرات. ليش قلت لكم؟ ناخذ يوم زين اي. يستهبلون. لا ما سوات عندي يعطونا اسلحه. okay لا ما سوات ما يعطونا اسلحه، يعطونا ما والله ما ادري. مساعد جلد بالبون و Most Wanted صرت الثاني. لا مو الثاني. على اسلحتك كنا. والله ما اتذكر، ممكن زين. هاي مو بتيمات كل واحد بروحه. يلا نذبح بعض بس. طال معرق لاعبي يبي عدل ثيابه شوي. نار ما اعطاني اياهم ما غيرتهم. ايه على اسلحتك. و hunting rifle ما في طلقات. okay. ما في طلقات بس شوي. ما في ولا طلقة. في hunting. شلون كذي؟ okay. لأن تو respawn ما اقدر اذبحه ويقدر يذبحني. wow. كم 16 من اول ذابح. نحن للحين صفر. كلها شيء حيوان دور لي هذه. 27 37. ذبحتين. غاوي لحق المطعم يوصل. تل قرتيشن لا؟ شلون؟ يمكن 10 10 اخوي بعد. مرة. اخوك ما سافر يعني؟ لا. عبالي كلش كلش بروحك. جران. لا ما خطيت اكثر شيء. يعني بس كذي جاي الحين بس كذي. إيه. يا سوي 17 ذبحة. انا 17؟ انا اللي الحين صفر. لا 21. إيه. ما اقدر عليك حيوان. شو ما عندي الحين؟ صفر. شنو ذي؟ انا قاعد افجر. لا تطقوني يا الحيوانات، ابي اذبح واحد. طيحت واحد في الارض ابي اذبحه، قاعد يطلقون علي من بعيد. انا 58 كنت اذبحت بس. انا الزق صفر. 8 زدت الحين. 21 زدت. جيب الصدر الأول دي شوي. رجاله مسكينة هنا في أسلحة نفس الناس. انت يعني بس مثل يعني؟ وهو أي شيء آخذ من الأرض بس. الصوت الأول. كلها ما عندك طلقات، شنو ذي؟ okay ذبحت واحد أخيرا. هذا ما يلعب على 23. اوه انا 109 انا. لا في game ما هو ثاني. ضبطك يوم ذبحتك. اوه ذبحت انت الاول؟ لا الثاني انا الحين. انا 125 الحين. شنو ذي كل مكان يطلقون علي والله. الاول الحين انا. شافوا؟ okay انا بديت اذبح شوي. wow ما يراويني مكان يطلق علي. okay. لا، شفت واحد عبالي غاوي لانه بنية. الصف الثاني. ما أنا والله ثاني انا. اذا بدأ اذا تطلع قول لي. طارت. حان اول انت؟ ايه. كل. تنافس كبير. ابغى دقيقتين. إيه. ايه باقي وايد. Okay انا دي عندي بقى احمد صور. لا 40. اوف يدورون. انت زبالت 200؟ ايه. انت ما عندنا صراحة قاعد بس من هون يصرف منهم وراي بس. عادي. بس ما في ضاري. كنت بس ولا مرة شفت احمد في ال game. حتى انا. بس انا ذبحتك مرتين. اوه يا احمد. خلني اذبحك بنقاط زباري. تعال ذبح. كان عندي سلاح فارط، كان عندي سلاح فارط من بعيد، قسم بالله ايش كثر headshot ات عطيتك من بعيد. حلو headshot. والله كان سلاح خايس عندي. يا عمي ترى كان احمر. اي بسبة هذاك كم منطقة، ترى منطقة واحدة. 40 بس انا. قالوا طفوني. طفوك؟ لا. جريت قدامي واحد، اقسم بالله قدامي واحد 11. الله اقسم بالله غاب. ال noob. شوف شوف 17 kills. 3 kill ات انا. كم مات زباري؟ اوه. الله. جلدي لي. تعرف. هو 42. الفرق 4 اقسم بالله غير. 42 دولار. شوف انا مركز اخير يمكن. لا والله مو بالاخير. Purchase ammo. كم انت؟ يصير انا 21 مركزي. Purchase. ولا مو ولا مو ولا مو كفو. لا تقول ما عندك. يا شوف الحين يبون لنا هذه هاي الطور اللي هذه مو بلازم تشتري. والله اللي اسلحة يعطونك هم. طقيت X فيها وقف. الحين هم يعطونك اسلحة هالطور ما عليه. No name your weapon. Free for all بعد. لا لا name your weapon انا okay. Name your weapon، name your weapon انا okay. العب اجلد. ترسوي لك ترسوي الغبي. قوط ايش كذا. شنو؟ تسوي قوطي كذا شبس. ايوه طيب. شيبس loaded chips loaded لودي. Tall trees. Free for all. جهنم. مياو مياو. ما في قطاوة هني. انا قطوة. ما في واقعية. الفداء الأحمر الميت. يقال كان يمي وين راح؟ يمكن قاعد. طلع الاول جلد. ما حصلت احد لين. الثاني خلاص. انا قاعد. مياو مياو. شنو ما بود كبير؟ شو كنا؟ اصلا ما بدخل اللي. 100 headshot، 50 50 award. كان انا نفس الاول 9. اوه انا shit، مت وذبحت، ذبحت واحد ومت اياه نفس الوقت، كل واحد ذبح الثاني يعني. okay انا بعد نفس الاول. ايوه. في احد منكم 12 انت؟ الفوز وياك. لا. اوه يعني انا ضايفكم. لا. لا. shit تخافون. في مرة ثانية. okay انا لا لا لا، توني كنت بصير اول والسفلة قاعد يطلق علي بخلاط ما ادري من ذي. وانا قاعد بوري بس مكان انا. okay ذبحت اللي على الخلاط. المكان ذي في نفس المكان. يلا نفس المكان. لا لا لا، ذبحني بهذه الفأس اللي انفلت. لا احنا ما بقى اللي في المدينة ذوش. لا والله ذي فين؟ ايه فين؟ كله اجلد فيه انا. shotgun. ما اقدر ذا. الشوط الاول ثاني. هون الاول. لا. كخوي. يلا بس البث عشان اشوف وينك. عشان دبك. shit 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 shit. كنت حدي له من غاوي. عط شوطني يلا بس بقعد اذبح عادي. ليش ما حد صوبي؟ okay. okay. قاعد. كم انت؟ اقسم بالله حيوان زق. shit اعطاني sniper كنا ما hand كم انت وكم؟ والله حاول الزبون اقسم بالله. لا طافوني. بعطي هذه box بالسلاح. لا عاد بروح اطلع بالسكين حق اقدر ازيد نقاط فجأة شي وايد. هني. اوه لا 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 طافوني والله طافوني. shit shit. كم زبالين؟ 19. ها شلون؟ السفلة نطرني اتلصق فيه وعطاني بالتماهوك. اصلا بال mode مو ب mode ي. عشان mode ذاك اللي هذاك الحين. حيوان فوقي high ground. ما في حبل. شو ما في حبل؟ ايش بتسوي بالحبل؟ مرة بشي ربطهم. wow. اربطه واحدة. يطقني مش ماشي الشخصية تلف بكبرها ما تطقه. الشاش ما نطلع ما نطيت. كم طلقة في ال shotgun عنده ذي؟ سريع بعد ال shotgun ماله وطلقات وايد. يمكن ماخذه من النار. موت. لا. كان ما أدري ليش مساعة وايد مصاختي قاعد اطلع فيها. لازم ما ابي شيء يعني بذبح بالتوماهوك والسكين. ليه ما طافوني بوايد. اوه تشوفني. What? شغال. جلس دماغ. زين تبي تسوي شي ذبح بالسكين احسن، ليش بالتوماهوك؟ دماغ ما هذا اقوى. تحسك بال هذه 7 نقاط. عضلات سكين. ذي. تعال لي غابي انزل لي. دبانه بشوز ينزل. ما عنده ستامina. اذا ما عنده ستامina ما يقدر يطق بشوز ذي سكينة شنو ذي؟ خلاص. شو صدق؟ تخيل انت حدك تعبان بس تم تطق سكينة في الهواء، تتعب ايدك ولا لا؟ تتعب. لا. واو. لا. يمي يمي يمي. لا! stamina. كفو. ما كان عندي stamina. الوقت انقذ زباري. stamina كلش. طيب ترى شيء اثنين اللي واصل. انا على السريع واحد كان بيدرم عليكم، فلت عليك توماهوك ذبحته، يا لك بطعنك. مبارد ذبحته؟ لا في انت كنت تهاوش يا واحد لا؟ ايه بعدين يا سوى واحد يعني. ثاني بيدرم عليكم، ايه انا ذبحت ذاك. انا طقيتها انا. فلت عليه التوماهوك من بعيد. ارضخه وهيله من الرابع. وين غاوي نوب؟ واو، باهل 12. 200 مرات النوب. كانت 9. لا اكثر منك. كيوتي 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 باك. يلا اشترى مو غاوي، اشترى مو. اول اول اول. هات. كيوتي. كيوتي. Join team، اسحب عليكم يلا. بدلوا تيمات. Shit. Okay انا الاصفر. صوت صراخ. Okay وياكم. انا ويني؟ اصفر اصفر. مو بويانك ذي اللي انا شفت واحد كذي. انا ما سوى لون عندك، ما سوى لون عندك. انا بعد في البداية كان كذي، كان حاطيني بروح بس بعدين بين. شوف وين خلينا نختار. عمير ذيرن. لا زعم هذي لان يكون في افرقه في واحد بس، في اثنين، باقي فرقه في وايد، فزعم يعدلون. خلينا نختار بعدين يخربطونا. اوه. هاي انت غاوي بعد الحمراء. توك شاريها؟ لا امس. شوف انا صاير نظيف. تعال الحين. انا اقول جيم بشري. ضابط تعبنا شوي. الحين بخليه سكسوكه عشان تبين. حصان حصان. مرني. Shit. كلهم هني. Shit ذبحوا الحصان. ذبحوا الحصان ترى. شو يسوون فوق البيت؟ عمّا. ذبحت واحد انا. مناطق ذي. ايه. بال. بس. انا سبع المناطق. ذبح لي وايد، يلا ضرب عليهم. شمس سطعت الجو جميل. انا بذبح واحد. يلا غا وراك. احنا الاخير كنا. ايه. عادي عادي. اشري خلينا نذبح. هالطور بايخ والله. والله اخضر ورا. Fire bottle مولوتوف. مرة تاخذه. سونس إيه. يعني سونس. ويش خوك، عندي مولوتوف، بحرق حرك تواير. الاخضر الاخضر. سكينة سكينة، ترى عملها سكينة. قاشق الاخضر. Okay الحين بيشقوني. تعالوني زين. Shit. انا ما مت بس مات. شو هذا؟ كل الاخضر عندي. اي اخضر زباري. ما أدري اللون هذي. لون خايس كأنه اخضر. جيك ما تعرفه. متى في فريق اخضر؟ هذي لا. ما في اخضر، ازرق ذي. اي ازرق اخضر. ازرق. سماوي. ازرق أخضر. فاتح. اخضر. والله لا، ازرق. مو بعد. سماوي والله. زباري فيك عمل الوان. يا عم الوان. أخضر. والله أخضر. سماوي. لا اخضر. اي شنو اخضر زباري؟ اخضر. والله مو باخضر، انت اللي ما تطالع. والله أخضر. اثنيناتنا نقول سماوي، انت تقول اخضر شلون؟ لا سماوي مو كذي. شلون يعني سماوي؟ اخضر. ازرق. هذه اخضر. دي مو باخضر، سماوي. اخضر. والله سماوي. اسال في البيت قل لهم اخضر ولا اسود؟ ما أعرف ولا اسود. عشان يقولون اخضر. في حدا صن. ها قال سماوي، شفت انا. كذاب انا شفت. انظر بكسب صفر. وش الرابط؟ مو مسوي لي subscribe مفروض، لا بيبين لك. سويت لك مطر شولي. مو ما مشغل تنبيهات. يرجعون لك، مو لازم يرجعون لك، ليش تشوف؟ راشا كيف؟ تمام. كان بغى عشان يموت ذي. خل نروح نربطهم بس. شكا ولا وكا. يلا يلا بس يربطهم. على ما شوف مكتوب سماوي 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 سماوي، كلهم يقولون سماوي. قاعد تسوي spam. ما قاعد اسوي، بس قاعد اقول اصلا مو قاعد اطالع. اخضر. باري المعوق. انتم ما تشوفون. انت اللي ما تطالع، انا رويك الحين. يلا. انطر الحين بكتب سماوي في ال iPad، بعدين بحط ايام ذي وبصور في التليفون. اخضر. مصطفى ما شاء الله. ايه راوي صح. يا راوي صح الانسان. من وين اموت انا الحين؟ غاوي يقول قال غاوي صح، خلاص قول سماوي. سماوي. لا قبل امسجي اول خلاص. او صوتي. دراما يهم شوزن. ربطوا واحد، ربطوا واحد. تعالوا تعالوا بجيب لكم واحد. شيلي بيدي. يا شو انتحار الكلب؟ شو الاخياس يموتون؟ المفروض ما يصير يموتون. اعتبرك ذبحة ولا اعتبرك ذبحة ولا شنو؟ ناسب. احنا الاخير. شوف برتقالي كم. اقول لك نحاول نربطهم بس. يلا. ملاتوف خوك، ملاتوفات. اجيب ليهم ملاتوف. ويش هذا؟ ويشو؟ ذبحني. Throwing knife، throwing knife. دين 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 دين. لا شيء وين راحت؟ دن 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 دن. في واحد آخر وراي. ربطت واحد خلص ال game. الاول الاول. انا ثلاث ذبحات. جل جل، شوف انا شايب لحيتي رمادية وهاي بنية. بس خلنا نطلع افتر شوي. انت الخايس السفلة. كان ويانا ذي فريق. شوف اوه بالاخير احنا. اوف. جل جل. دن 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 دن. الفداء الأحمر الميت. طلعوا. طلع. والله قام؟ ايه. Ice powder. يا عيال. كذا خلني game. ايه طلعت انا، ايش تبون؟ بقوني. ترى سبناك يا احمد. انا لا قاعد العب عادي في هذي مدينة. يعني رسبناك. نفس موعدكم يا الخمة، خد بيزات العرب. انت عاد. اخي يوم مسلم لا تيأس من الحياة، فأنا قبل عام لا أملك شيء، والآن لا أملك شيء، وبعد عام هو يملك شيء، يعني لا تيأس من الحياة. ليش تركض؟ اكيد مسوي شيء. وياك انا؟ دخل game، دخل game انا. انت الان زباري. سو هذه شو اسمه؟ طلعت انا. الون انت. شنو؟ طلعت وياي. انا بنفسجي. انا اخضر. ولا انا بنفسجي بعد. لا انا اخضر خلاص غيرت فريقي. ما في اخضر. ايه اخضر. احمد هذه بوسس. اخضر انا عارف اطالع اخضر. اخضر. شراكم؟ ايه شنو سماوي؟ اخضر. انا عارف اطالع اخضر. سماوي. زين وذي شنو كان؟ مو بازرق فاتح. اي اخضر فاتح ذي. اي صح اخضر. اي ايك عمل الوان انت. انت اللي فيك صور. انت صور. يا لا ليش؟ مو قاعد العب انا زين، ايش تربطني وانا ما ادري. بوديك زين مكان. ترى لا، طفشت. اصبر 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 بخليك تربطني، اصبر. شو الحيوان بخليك اصبر. ما حد يطيح كبوسي. اوه عافية عليك بنتي، عافية عليك. طقي ما يستاهل. اصبر زين. بوديك مكان. لا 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 خليه، لا تجيسينه، بس ربطي لا تجيسينه، عيب عيب. ما عندنا اولاد ويا بنات يلعبون، ما عندنا اولاد يلعبون ويا بنات. يا عمر على خيري. ما عندي دخلني انا واحد رزوايها شاكر ذبحني. يعني. يا غاوي حيوان اصبر زين. شو ذي؟ طاح. زين بالخير. انا متى انا؟ شو شاير خير؟ لا منك. شو يبي ذاك السفلة؟ بعرف شو يبي. حيوان. خلنا ننزل رش هذي. ايه مو غير قبل. جيب الحين. وانا قال لا ليش ما حد وياي؟ قعدت اسطرهم اثنين هما، اربط الاول اسحبه يطيح، اربط الثاني اسحبه يطيح. استغفر الله. ترى ما انواع بحالهم بالزور ذبحوني وانا ما قاعد استعملهم ولا سلاح. اثنين على حصان بعد. المهم خليهم الحين. بلاك. من ذي السفلة؟ انا. ليش؟ ليش نزين الفريق له؟ ما طرشت لي من شيء ذبحتك. طرشت مرتين. ما وصل لي شيء. يا غاوي انت؟ جاي لو عم مسوي له بروحه. انا ما ليش غاوي تسوي لك؟ انت لي. انت هذه طلعني علامة انك مسوي. من وياي غاوي. يعني مسوي لك بروحك انت. كنت وياي طلعت ما سويت انت؟ ايه بروك سويت. بس احمد وقت بس معك انا. من بارز انت الليدر. يبقى. ايه اوكي الحين بين. شو مشير كان؟ ما يطلع عندي. وينكم زين؟ قاعد ارسل حق كل الفرندز. حتى ما عندهم ردود. اوكي. لعبي عام. شيت. ها بعد طرشت لك. زين خلينا نغير منطقة. وايد ناس مني يذبحون. اثنين بس لو انت ويانا نقعد نسطرهم، انت قاعد تذبح. ما يوصل لي. زين انت ايش تسوي فيه هذه يصير join invites كل شيء. صور. شوف ما اطق join ما يصير، لازم invite. طق سهم يسار في invite يرويك الانفايتات. ما في مسكوك. في مسكوك. لا في مسكوك عندي. لا طرشت لك. مسكوك. مرة ثانية. اوه باري. شنو يا باري؟ شنو؟ ما ادري والله يمكن. اركب القطار. طرش. عين عين ما يسوق. طرش. شيت. طرش زين. طرش. طرش الحين بعد. لا يطقوني. ما علي طرش. بو invite سباري. ها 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 ها. انت ساو. انت داخلين الرادي. زين اذا على قولتك اطلع له. طلعت انت ساو يلا. غبي غبي. انا اسوي. يلا open. سعود. شلون راس بنيني هني يعني؟ واو ورا السور ما اقدر ادش. سعود. يلا دش او. طرش. طرشت. open زين. بطل. دخلت عليه. ترى شراوي دخل. شو السالفة حصان ما عليه ولا شيء. شنو؟ سادل السوالف. نقاب قوم. زين. اوه غاوي. ليش ليش؟ ليش خنيث انت؟ ليش؟ انا ما سويت شيء، انا ايش فيك؟ والله من الضاحك انت، قسم بالله من الضاحك انت. ما ادري شيء لا اصلا. زين. ما ادري في الله ما في الله ما صار بس sorry. إيه، ما ادري شيء له. بس غاوي ما له شغل. وين راح يا لا وين راح؟ ولا ضرب شوف يا رب. لا ما صار. ليش غاوي ليش؟ ده كده عطاني عطاني. ها؟ ها؟ انت كده عطاني عطاني. ايه كعليه اسم تشوف المعوق. ايش تشوف شي غبي انت؟ ها؟ شوف فيك. شلون تشوف؟ انا بروح بلاك ووتر. رضخت بوكس شاتني. اسمع ربيع ما اسمع ربيع. مكتوب عليه اسمي هو صفرت ليالي. قصوا عليك انزين. مكتوب ربيع. مكتوب هناك. ها شوف شوف اصفر يني. مكتوب ربيع. اضرب. شوف ها قاعد يلي. شوف جرب. سفله. شنو؟ انت وياي الحين؟ ما فينهم خريطة. ايش السالفة؟ شو ماما؟ متفقين وياي انت؟ ليش ما اقدر اطقه بوكس؟ قبل شوي طقيته. بطقه بوكس. كو. تعال السفلة. رضاخت. ما يحبك. ليش تتفاصخ؟ طانك؟ ايه. اوه شوتني. ذبحت رئيسهم. شو شو اوكي بس. اهو. شو ما على سالفة؟ فاصخ. ما قلت لك لا تتفاصخ. لا تتفاصخ. روح شارع ما يبي. دراني. صفرته تشوفه مو بلابسه. تعال السفلة. يعني اغراضك راحوا ولا كانوا في السلل؟ هذا كان في اغراض. في ناس سووا مهمة. نخرب. ها؟ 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 ها وينهم؟ تهرب؟ Oh shit. هذه عليه علامة. نركب عليه، نركض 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 نركض. تعدل يعني درجة وايد. بدعم الجدار. يرد البس. بدعم الجدار. ليش؟ من قبل الرب. انا مساعدك ويا شلون عالمه؟ شلون عالمه؟ عالمه يصير محترم، ما مو راضي يدعم. ادعم ما يصير شيء. واذا احبه okay اخيرا دعم. ما نمت. يلا تيجي نصفر للحين. وين زواري؟ اشتري ثياب. لبس؟ اي لبس. شاطر. الحين احبك. يا مفسخ مساعة. وي ما عدل وجهي. بشيل المكياج الخايس. يعني ما عادل ولا خربها خرب كلش. انتو حظك. بروح حلاق انا. يلا حلاق. حياكم. والله يلا حيوان. حتى وقف. صانع حول. السلام عليكم. اقدر اشوفك ولا اطلع. اركب لي اسنان. من الحلاق ركب اسنان؟ ايه قاعد تشوفها انا تعدل روحك. يلا اخيرا عندي اسنان. من وين شريتهم؟ من الحلاق. حلاق لا. ها؟ شو فيك؟ يعني ما يشترون اسنان اكيد حلاق. ايه من الحلاق. ما في لحية حلوة. مالتي رادي احلى واحدة. شو اقرا. خسارتوا؟ خسارة رحتوا كلكم كبار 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 كبار. صرت كبار ليش زعلان من خسارته؟ خسارته؟ خسارته كل اليوم؟ خسارته كل اليوم من جديد زعلت طلعته؟ خسرته كل اليوم ولا شنو؟ يا رب زبالة تعرف شغلك. ما اعرف. يدل يدل هو دورك النور الغبي دورك دورك. ما حد يحبك ولا انت عارف. يغني ربي. شرا شو الذي فاتك كله لازم الفل. والله يلا هاي كنا محترمه شوي. اشتريها اللي ب 19 gold، اشتريها؟ غيب عنك والله. لا والله بايخه، 19 gold على الفاضي. كلمك فولين. ولا ذي شعر ب gold. الله ال noob ال noob، روح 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 كل سمبول يددون ال noob. يلا طيب زين سباري سوي اللقطة. كفو بس انا بسوي راجنر. راجنر خل الله. عادي عادي يمشي. شلون اسيف ال outfit الحين؟ سويت بدله شلون اسيفها؟ تروح ال camp تغير ثيابك. من ال camp. وتروح هذه ورا الذي في مكان مخش ورا تتغير شنو؟ هني؟ في هني هذه؟ ما اعرف. ليش غاليين ال outfit ات؟ شلون نصهم مقفولين بعد. ايه shirt. الله الجوتي. خدامة؟ ضبط لاعبي صار فخم. الله هاي جوتي. كل الثياب غاليين ليش؟ اكسسوارز بعد؟ اوه شو ما تروح طابين لونين مثل هذي. سويت اكسسوارز خلاص. يلا بروح حلق. قبعة ما ابيه بشيله. ما من الحصان. الحلاق. اصر شايب شايبه. ايش في الحصان خلاه كامل عشان يجيني. الحصان ثور. ميك اب يلا. okay make up عندهم. عندهم. يصير انا احط لي؟ لا. ليش؟ عادي المفروض. وينك في الحلاق انت؟ ايه. وينك حاطينه مكان ثاني؟ شكلك ضايع انت بعد. ذاك عمل اكل. يلا سويت free حق مريوم. حيوان. تشوفوني اعدل؟ ما ادري هيك ها. انضرب صك الباب. تشوفني تشوفني؟ لا مو شوفك تتحرك. ها؟ ايه ترجع روحك. تشوفني؟ لا. السهرة ذي انا قربة. حط first person. المنظرة. شوف روحك زين. انا قربة. يلا. او حمراء بعد. ايه. يلا كمل طولت. نشوف حمراء عدله. جارية. جيز. شنو مطرح حاجي؟ شنو انا عيد السعودية انا. زين زين. ايه. صار يخرع قوي. انا حاط first person ترى. ولا في قصص فخم والله. ايه نعم. حلوة. ما تشوفوني؟ لا ما اشوفك. الله. غير لونه زبون، غير لون الشعر، غير لونه. اي لون؟ حط لون شي يضحك فارض. ما في وردي. تعال مكان، تعال مكان يا احمد. ها؟ تعال يا عمي، حط third person، شوف وجهه قدام على جنب. ايه خليك اقرا، خليك اقرا، خليك اقرا. اي فخم. اي هذه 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 فين؟ اي اي هذه هذه، خلها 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 خلها. اي هذيل هذيل اللي شنب كبير. هاي شنب منتف. انا خايف. استاذ الانجليزي وانا اعمل ابو رفيجك ذاك الاستاذ المصري. ها؟ المصري رفيجك هاي ابوه. ولا ادهم؟ انا شنب واحد. لا لا، عنده لحظة خفيفة بيضة. اي واحدة، اي واحدة. خفيفة كلش. وين؟ هذي. لا لا، هاي. بس من قطع بس. نقاط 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 نقاط، اللحية كاملة على كل النقاط. اي هذه هذه هذه. غلط. شت. حط لها بيضة، حط لها بيضة. ما يصير بس لون واحد. اتصل بطريقة دي. انت مبطل حلجة بعد. يلا خلونا نفسهم. بس حلو عسل. بس ضبطنا. المكياج. حطوا first person لكم، حطوا first person. الله مفارض. يلا هاوي السحرة. طلقنا رانا. يلا احمد دورك، غير شكلك. تعال غير، نغير كلنا مرة واحدة. ما غير شكلي انا. شكل شيء خرب. ما خرب، انا محترم. لا غيره غيره. كذا انا خرب. انت already لعبتك مع واقع زباري. قبل كان خلاص انا. اي زباري عدل. ما اقدر اكلمه. اوه ولو. إيه ليش اطلق عليه؟ بس انا بروح. اكا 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 اكا. لا قوموا قوموا. يمكن اغير الشعر. يلا. قعدت على زباري. ايه شعبي. شلون تشوفنا غاوي؟ ولا ماكس ماكس ماكس. اقف اقف اقف. وينك؟ شوف زبال، شوف زبال، زبال، شوف شوف. يا. شوف شوف. لا انت صابر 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 صابر. حلو ذي؟ صابر صابر. انا اقول صار عندك. صبر قاعد اتدرج. الذي؟ كان بعود ابيض. ما نشوفك، ما مغطى عليك. طرشت صورة، طرشت صورة. ما نشوف. اي هذا قبلي. هاي اللي انا كنت حطاه. اقرا من فوق. اي هاي ناس. الله ما يتغير لونه هذي، اغير الوان كلها اسود. هلا يتغير خفيف. تعرف. اي شوف شوف. ابيض ابيض. شوف شوف. هذه حلو، انظر هذه. في الصورة. هذه. خله قراي. لا. ما بعد قراي. الشنب. لا بحبك. خايف. احمد شو واتساب؟ خلا. لا لا لا. شوف والله قال شوف قال هاي لما كان الشياب. انظر، خلنا ارجع حق اقدر اصور عدل. طرش. صورت انا ما ادري. شو جريب؟ تعال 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 زبال، تعال زبال، شوف. تعال. شنو؟ تعال تعال ورا هنا ورا. لا. ما ترفع عدل علينا، لازم زبال ترفع علينا. وين وين هي؟ انا حاط first person وقاعد اطالع وجهها متلاصق فيها الحين. شو الحركة؟ سوى غاوي، سوى غاوي. حط first person وتلاصق في زباري. انا قصيرة، انا قصيرة. ما تبين يلا رجعت لك. ولا زين خليك واقف عادي. زباري طالع على تحت، خليه يطالعك. ليش علينا؟ يا ورا في يدنا. والله انا. زباري عادي محترم. شو هي هذا؟ الامريكي كابوس خايس يخرب. يصير اشيله من هني؟ لا انت بغير شعري انا. لازم اروح محل ثياب؟ بغير شعري انا. اوه مجقر. شوف شعري. لا تخلون الحلاق يطالع، لا تخلون الحلاق يطالع. اوه شوف شلون مجقر. يا خلاص ما عنده شيء مفيد. دوري. ايه حلو. دوري. اضغط. طبعا قصة ثانية خلينا نشوف. ها؟ عندنا احنا. شو اللون تغير قليل. الله. روح قصة ثانية نشوف. اي لا هي محترمة. محترمة وشوي شلون؟ قصة محترمة وهي معوق. هاي رقصة. هذه بعد. هاي بعد. لا. هاي رقصة شو حاط ابيض؟ اوه خلاص قبل ما تموت. زومبي. جيب. انا اتمنى شوف انا ما رسمت كذا قصة شعر يمين نص شعر يسار. شوف ما راح. عيوز. عمتكم. عمامي. العمامي. ليش؟ لا شعرهم كذي. الله. انا عمامي. فخمة. حط رمادي غامج. ايه؟ ايه هذه رمادي غامج. بس كم رقصة صح؟ اي. القديم. انطنطي قاعد اكل. الحلاق قاعدين يطالعون علي ياكلون. انا قاعد اكل لوبه. انا ما قطع على راس الحلاق عادي. عادي عادي. قولي انا الحين قاعد. تبي؟ ما راح. رايك ايش رايك؟ الله. هاي اهم شيء. حلاق القهرة عادي. خلصها من عندي انا. If you please, if we please you tell other if we don't tell us. شنو؟ باري باري. شنو انفخ في وجهك. ما عندك سجاير. عطني عطني عطني. يزعم محرك. الشعر. سبطانه. وين؟ ايش فيه الكبر؟ حطه حطه. ايه خلاص. بس خلاص انا مع بعض قرع. وياي هذه هذه واحد. قرع عادية. هذه. ايه جيت احمد شو صار الحين؟ دمج. صار. كان صرت قرع انا. خلاص راح. جباري. ها ليش حط كابوس؟ ما اقدر اشيله، ما اعرف شلون. من الحصان. نصير؟ السلام عليكم. ايه. تسلم على حصاني ها؟ ايه مستانس. ليش تسلم على حصاني؟ شلون احطه؟ روح عليه وبس ان شاء الله. زين وين campfire الحين؟ ما campfire عشان غير ثيابي. اعدل هذه. وانا حصاني انا حيوان زبارش. ما دخل، انا سويت له فيه ايه. وينك زباري؟ ما دخل بس بس. كا شلت كابوس. انا ما دخل. قاعد تلمع انا قاعد. ما اتلمع اكثر. لا بشيل. انا اقدر. بشيل. شيخ انا ما يجي. شعر خفيف انا. انا صفر خلاص. يسلم علي، صار شكلي تعرف، صار شكلي شايب محترم. Do I know you؟ انزين. يسلم علي بعدين يقول لي do I know you. الرامة. وين إيه، راح campfire؟ احنا قرعة جانج عصابة. والله campfire أنا. رات كلمنا وانت مو باقر عن طقك. ذي يم القرعان طلع .com. عشان انا الحصان. عطى واحد. سولف لي زين. لا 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 ما اجلس. عطى بوكس بس. ليش الطقه مسكين؟ سويت له فليس استانس الحين. لو طاقه بوكس كان شرجه رجع. قاعد الاحقه قاعد الاحقه. يشرد السفله. وقف وصلت له شرد. الشمس الدارة. الشمس عينك. ياس. الشمس كل قاعد طالعه ضبابه انا. في شمس بعد ضباب شمس. اوه اختفى حصان غاوي. اختفى. سوي respawn. check يصفر له الحين. وين الثياب وين؟ وين غاوي؟ روح campfire. كم level اللي معنا؟ ما ادري. زين وين اغير ثيابي؟ عند سريرك. مرة وين سريري؟ اللي صورة هذه، صورة ال camp هاي سريرك. لا مو سريري. لا ما ادري والله شنو هذه؟ اوه في خريطة. ليش تكلمني؟ Damage someone or their horse. Please wait until allowed to use نزل السلاح. again. يا المشعر. ليش الشمس قوية؟ ايش السالفة؟ ما اقول لك. يا المشعر. قذر. شنو مشعر بعد؟ هو مشعر. هاي سريري. لا مو سريري. أوب أوب. هذا سريري. لا. شنو المكان ذي الخايس؟ المفروض انه هاي سرير. اور board ما شنو. هاي هو مربع. اي هاي ترى ليش الشمس صارت قوية؟ كل قرعة من قرعاتنا تعكس الشمس على قرعة الثانية وعلى الشمس، لما تنعكس انعكاس لانعكاس انعكاس لما صارت في كل مكان قوية. كذي تغسل الحصان على السريع. خش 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 خش. شلون؟ Wardrobe. Outfit. اوه تقدرون تشوفوني تو؟ وانا غير؟ ما ادري انطر الحين بس خلنا نبدل شوي، البس لي شيء خفيف. انا سوي save outfit. نشيل الجاكيت، نشيل الفانيلة. نشيل هذه. إيه. يا قاعد تبدل انت؟ جد جد. انا خلصت. حتى انا. دور. سكر العضلات. الله. ضرب. مو بدل شيء. طيب سير طالعني وانا بدل ولا لا؟ ما ادري تبنى لا. تعال شيء. حتى صرت لك مثلا. تعال صوبي، تعال صوبي الحين مو بدل. لا غاوي، لا لا لا. هاي. الو. خذ. لا ما ماشي. That's it. شو غيرك؟ صار مالك ايموتس. غير نجرب نكسر. شو صارت لك؟ شنو صربت لي؟ ما في ماشي. ما صار نادر انا. شيرت. لا ما ادري شيل. شو شيرت حيوانات. حتى قرعتي فيها مكياج. زباري. معضلين. كيف معضلين؟ كذا ويانا. حيوانات. بغسل قرعتي. نراجع اشوف الستايلات مال الماشية. انا حطيت هذه مينون. حتى انا كذي. شلون؟ طالع يفتر. ما زلت تسخر فانيلا غاوي؟ شابك. لا يكون دي صدرية شيء. كم شيء. اوه خريطة. شابيشنت. بطالع يا. اوه خريطة. كذا. حتى انا عندي. ها شوف شوف ها ها شوف شوف. هاي مالتي ايش تبون؟ ذاك كل واحد له مالته. انا هني مالتي. ما ناخذ هذه. هل فيها كنوز؟ ايه. ها؟ يلا زين خلينا ندور كنز. انا بروح حق شو مالتي. ايوه. نروح ثلج كذي؟ يا انت. شيء. ركب وياي صديقنا. هذا جاي عندي وايد. تعال قاعدين تسوون؟ انا بروح حق هذه الكنز مالي. ما بقى حصان اكيد غاوي. يبي ذي خليه يذلف. حصانه زين. واللي في وايد تماسيح هني. ايه مكان خايس. احسن كامب في العالم. ناخذ ذهب شوي. اي لا روح المكان مالك، انا بروح المكان مالي، انت روح المكان مالك. بروحه عشان اعرف زين. ما يحددون لي. وين مكانك انت زواري احمد؟ انا مكاني انظر. زين حصان اللي خذاه يعني لو سمحتوا. مكاني صوب Big Valley. Okay. وقف وقف وقف. ما ركبت. شلون اسوي الخريطة؟ وين هي؟ Use. وايد بعيد. كنت اكلها هناك. تعال. مكان ظلام بس يلا. وين كنا هناك؟ هم وياكم انا. Noob noob ما تلعب يا دودك انت دودك ال noob. إذا بارد لأن القديم ما سويته لا كنا. اي. انا سويته. انا بعد معك احمد. سحبت على رفيجنا. انا سحبت على غاوي. علي فريد يا دودك ال noob. روح صيح ما حد يحبك روح انتحر. حتى ابوك وامك يكرهونك. انت غلطة. انت غلط في الحياة. كيف محمد جاسم شو اخبار؟ اخبار؟ اور ستيف. لا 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 في تمساح في الماي. Okay زين شريت. حصان بطيء. دور على الماي. صار لي glitch انا. مريت حصانك انت؟ قاعد تدرس انت المعوق؟ ايه لا. روح ادرس روح ادرس روح ادرس. ايش رايك في لاعبي؟ شوفه. انطر خليني اجيب لك light. يا ما عندي light افا ضاع ال light مالي. خلاص ما عليك اهم شي لاعبي حده فن. هو كان فن صدق بس غيرته خليته معوق. لا كان معوق صار فن. جسمه كله ماي. جسمه كله يلمع معرق. بي سي بي سي. تي احسن العدلات مالينهم تغيروا ذي. انت تختار بين ابوك ومن امك. Okay. ها؟ شوفني قاردي شوفني قاردي. اوه هذا دخان يلد يلد دخان. وج ثاني دليع كذا جاي وياي. كان جاي وياي انا سحبت عليه. نزل ما قاعد يسوي على دور كاست. قاعد اشوف الخريطة زين. خلي حصان جاي وياي. خلي حصان يريح. قاعد اصيد سمك. شوفني شوفني شوف فنان شوفني. حصاني قاعد يكح. ايه سفله انا دخنت في وجهه. حيوان ليش؟ ميتة كبيرة انا. راسه سودا الحين. انظر انظر. بي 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 بي. شوف طاح بعد صار غادي. لا مو مصابة مو مصابة يبي. تقدر تحسب ايه شي. يقول السمكة الكبيرة. من ذي؟ سوي ثاني. هوب قاعد اصيد سمك عشان حصاني يريح شوي، اصيد سمكة واحدة وبمشي. هني كان زك؟ ها؟ هني كان زك يعني ذي الصوب؟ لا لا بس حصاني تعب. اوه ايش كبرها سمكة؟ 2 كيلو. جلد. لا ما راح اشتري انا. لا سنارة ولا بو. ما انا متى بشتري. كل ما بشتري انسى. ما بو. للحين. ال point حاط انا ولا لا؟ المهم. زين اخبار؟ يا بسرعة تعب ذي. دلايع حصان اخر زمان. رون سوري احسن. كل شيء احسن سوري. تخيلت انك تحصل حصان عربي ببلاش. كرم. ايه حصلتوه لا. بلاش. والله. صدق ما تقول ما في. اي بس احنا حصلناه. رجع يعني؟ اي خلاص. طبطق يا احمد ليه بوصل؟ تبغى fast travel ولا شنو؟ ايه. فلوس فلوس ما اركب انا من اليوم لي باكر، اهم شيء اوصل بدون ما ادفع. الدليل ها؟ ما تقدر تسوي cinematic ذي، مو ال cinematic يمشي بروحه. اقدر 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 ما يمشي بروحه ذي، ما يلف ولا يلف. خذ لي حصان ثاني لان حصاني السفله تعب. وين الكنز اللي هني؟ خليتون تو؟ في اربع اماكن مختلفة. عاد انت حظك وين يناسبن. شو ادور اصلا في الدلاي؟ شيء برتقالي بيكون. اي في ناس يبون. اي شو يبون؟ اي قاعد اسمعهم. نعم. اي هو القوة ولا؟ احمد شوف فيديو، احمد شوف فيديو. فيديو. ليش شرد زين؟ تو صديقي. شنو؟ روضت حصان. او ذيابه. اخبار زبهري؟ الحمد لله. غاية الحصان ان حصاني السفلة تعب. انت هني منطقتك زباري لا؟ ايه. تعال تعال بركة وين حصلت يمكن يكون نفس المكان. شال الموسيقى الموسيقى. الله. ما عنده موسيقي. وي اوكي. هني يعني. كمل. لا ولا مكان ثاني. زين شوف هناك جادم شوي، شوف الخريطة بتشوف نفس شكل خليني اقول لك شكل الحلج مر شلون صاير في حفرة في النص. في ماي شي حفرة في النص الخريطة عن داخل على الأرض. شفت هناك؟ تعال تعال عندي، تعال عندي، تعال عندي الحين. بريك مكان ثاني. انزل. شلون انزل؟ قلت دائرة سهم يمين سهم يسار مربع. يلا نزلت. اوه صوت الحركة. الحين في ناس تسوي شلون؟ طلعنا عصابة ذي. عيت لهناك؟ ايه. هالطاوشة وايد في روام. المفروض يمكن هني طب شجرة. ما في شيء غالي. ما في؟ تعال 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 اركبوا اركبوا يا بوديك الاماكن. يلا هذه وادي حصاني. الله ما اسوي هذه الحركة. ما ادري ايش فيه. قصتين يم بعض. الأربعة بس ما أسويها مرة ليش؟ شنو ال bonding اللي بالأربعة؟ لا ايه. ترى بشيل بالشب. أربعة بعد. كلها أشياء غريبة أربعة. مني في شيء، اصبر. كنا شوف شيء هني. إيه هني في مكان هني. في مكان هني. تعال اركب اركب اوريك عنده. كذي شكله. طبعا مني اشياء وايد كذي يطيرون. اركب اركب. ما عليك انا اوديك. انا بوريك ولا؟ اركب ما عليك من الاشياء هاي اشياء الطيور. شوف استعمل. ما شيء. ما شيء؟ انا هني مالي كان. وديك عند مال يمكن نفس المكان. شنو ذي؟ شلون طاح؟ ما فهمت. شو حصانك؟ انا ايش اقول لك؟ شوفه يستهبل مو من صجه. لا انظر. في حيوان ضحك. ايش؟ وهنا ما يطلع لي شيء. قاعد تستعمل؟ بس ان هاي النباتات يعني كذي. قاعد تستعمل انت الحين؟ ايه يطلع نباتات ورود هذيلا. هني طالع تحت. هني شوف انت قول ما في؟ ما ادري ما يطلع. ما يطلع؟ تحت وين؟ يعني مو تحت تحت داخل يعني على صوب تقريبا شي على الطرف. صوب الحصى يعني. بس شنو في؟ ارجع شوي. قدام شوي. في قدام بس ما ادري نفسه ولا لا. برتقالي؟ ما ادري كنا اصفر. برتقالي صورة صورة. والله خل نروح له نتاكد. صورة انت. روح له. صورة. ارجع وراه ما يبين. اشارة مغطي عليه. بعد. لكن في روح. يمكن هو انه مو قاعد يطالع شيء. اوه ما طاح غريبة. اللي يطيح من الطاح كذي. وين؟ هذا الحيوان. شو؟ شو طلع لي كذي؟ برتقالي ذي؟ برتقالي ذي الحين؟ من فوق. ابغى قطعة ذهب. ما بيرويك قطعة ذهب. بيرويك لون. لون برتقالي داخل صندوق. صندوق. قول من اول صندوق. يعني ما يسمى وايد بعد. شي روح ذي. انزل. ليش؟ في هني يعني؟ اتوقع هني. يمكن ذي؟ كان في صندوق. ايه. ثاني. ايه. شفناه طلع؟ اشوفك شفاف. اوه عشان ما عندك زبارة انت ما بين ولا مو بواحدة؟ ما ادري. شكرا. شو عندك واحدة ثانية؟ ليش؟ شكرا. الكلب والله مساعدة الحين ولا شنو؟ راح. يلا مع السلامة. كنسل team ذبحني. جل. رضينا الحين. صح ولا تعال نص. من وقت ليش يبند؟ مشكلة من وقت اللي انا وياك خربناها، احنا ولي جاته يجيبون اجازة اصلا على طول خربناها. أنا اصلا ما في، امي وابوي ما حد موجودين صراحة باقي من ساعة. ما حد يقول لك ارقص. داعس يلد جلد يا عيال، صور فلوقات، رحت سهرت ما حد في البيت، ما قالوا لي ارقد، جلد كنت بموت، اخوي انقذني في اخر لحظة. وين ذي؟ انا سمعت مثلا ورا رقيت. معي ستلقاها بإذن الله. يا س س س س س س س. اخبار؟ Come on now, get moving, will you? What's going on here? Stop it! Leave me the hell alone! قاعد اتلاصق في ريال، شيله. okay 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 ادعمه، okay يقول لي خلاص اني مثله، okay okay okay، قاعد يلاحقه وقاعد يشرد. okay لما ننقصوني هنا يعني لين علي. هالغوي اذا خليت لاعبك مشعر يصير حران في كل مكان، ولا يصير هذه يتدفى بالشعر ولا لا؟ ها؟ ايه ما حلو يكلمك الدلوع. بغير دعمت واحد هو يا حصانه ماتوا. بس مقطع مع السلامة. لا انظر للحين. كان معاكم جيم، مع السلامة.